ورحمة الله تعالى وبركاته، أتمنى أن تكونوا بخير. غادي نشوفو فونكسيون إيكيفالون. هاد لي فونكسيون المهم بالنسبة باش ديمونطري أن واحد الفونكسيون أنها إيكيفالونت مع واحد الفونكسيون أخرى، راه خصكم هاد الديفينيسيون. يعني مرانيش عارف واش ديفينيسيون ولا تيوها، المهم يعني اف إيكيفالونت مع جي أو فوازيناج إكس زيرو. هادي كتعني بلي شنو خصني ندير؟ بلي ليميت x tend vers x0 ديال f de x sur g de x égale à 1. المهم g est différente à 0. باش نقولو f هي équivalente à g au voisinage x0 خصني نديمونطري لي هادي، يعني ليميت x tend vers x0 f de x sur g de x égale à 1. وشنو كتعني هادي؟ يعني ليميت x tend vers x0 ديال f de x sur g de x، هادي هي ليميت x tend vers x0 ديال f de x sur ليميت x tend vers x0 ديال g de x. متفقين؟ هادشي اصلا ديجا شفناها في وقيله في اولى باك. المهم علينا هادي ايكال ان، يعني ايكيفو. شنو كتعني هادي؟ هادي طلعها الفوق غتولي هي ليميت اكس طون فيغ اكس زيرو اف دو اكس ايكال ليميت اكس طون فيغ اكس زيرو ديال جي دو اكس. ماشي يعني كنقصدو بلي اف دو اكس ايكال جي دو اكس كيلكو سوا اكس. لا، غير في واحد البوان، حيتاش اصلا الا رسمت لاكو مثلا غنفترضو هادي واحد الفونكسيون هي سي دو اف، ونجي نرسم واحد الفونكسيون اخرى عاوتاني مثلا باغ اكزومبل هادي سي جي. اوكي، وفين كيتقطعو هما مشتركين في هاد البوان. هاد البوان هي تكون هي اكس زيرو، يعني اف يعني ليميت اكس طون فيغ اكس زيرو ديال اف دو اكس راه ايكال ليميت اكس طون فيغ اكس زيرو ديال جي دو اكس. يعني شنو كتعني هادي؟ هادي كتعني بلي لا فونكسيون اف ايكيفالونت مع لا فونكسيون جي او فوازيناج اكس زيرو، يعني في هاد البوان اكس زيرو. اوكي، المهم بالنسبه باش ديمونطري واحد الفونكسيون ايكيفالونت مع واحد الفونكسيون اخرى في واحد الفوازيناج، هذه هي لا فورميل باش غادي ديمونطري بلي انها ايكيفالونت. المهم خصك تلقى ان، خصكم تلقاو ان. الا لقيتو شي حاجه اي ديفيرونت ان راه ما غاديش تكون ايكيفالونت، يعني ما هي ديفيرونت، يعني ديفيرونت كنزيدو هكا، يعني اف n'est pas équivalente avec g au voisinage x0. ok. نعطيكم مثال على هادي. par exemple x carré هي équivalente مع 1 plus l'infini ديال x carré moins x. علاش؟ لأن إلا جيت درت ليميت x tend vers خدام plus l'infini ديال x carré moins x sur نحيدو هاد كاري حسن، يعني غير نخليو غير x، يعني x carré sur x. متفقين؟ إيكال هادي x carré sur x هادي هي ليميت x tend vers plus l'infini ديالاش؟ ديال x، وهادي تعطيني plus l'infini، وهادي ديفيرون تاع 1.
مادام انه ديفيرون تاع 1 دونك يعني x carré n'est pas équivalente مع la fonction x au voisinage plus l'infini. بالنسبه كاين بعض لي بروف بالنسبه لهاد ايكيفالونت، حيتاش علاش هاد ليكيفالونت، شوفوا بالنسبه لهاد الايكيفالونت يدير غولاسيون ديكيفالونس. هاد الرمز ديال المهم هاد الرمز يدير غولاسيون ديكيفالونس، وراكم عارفين ان غولاسيون ديكيفالونس شنو فيه. وكاين بعض لي بروف شنو كيديروا، كاين لي بعض لي بروف كيقول لك بلي باش ديمونطري ان واحد اف ايكيفالونت جي، كاين بعض لي بروف كيشدو لك كيقول لك اف ايكيفالونت جي وفوازيناج اكس زيرو راه ايكيفو ان لا فونكسيون دو اكس ايكال جي دو اكس فوا اش دو اكس افيك اش دو اكس ايكال 1 بليس ابسيلون دو اكس. المهم ما عمرني استعملتها في شي تمرين ولا، كاين بعض لي بروف كيحطوها، علاش والله اعلم، حيتاش ليميت اكس طون فيغ ا زيرو ديال اش دو اكس ايكال 1. كاين اللي كيحطوا لك غير اش دو اكس كاع ما غادي تشوف هاد ابسيلون دو اكس، كاين اللي كيحطوا 1 بلس ابسيلون دو اكس، ولكن في نهايه المطاف لا ميثود باش غادي تخدم لي قال لك ديمونطري لنا واحد الفونكسيون كيفالونت مع واحد الفونكسيون هي هادي. المهم هادي غير كنزيدها لكم. علاش ليميت اكس طون فيغ زيرو اش دو اكس ايكال 1، حيتاش اش دو اكس هي هادي، حيدو 1 هادي شنو هي ليميت اش اكس طون فيغ ا زيرو ديال 1 بلس ابسيلون دو اكس. متفقين؟ و ابسيلون دو اكس ديجا هضرنا عليه في الدبل كل ليميتي بلي طون فيغ زيرو يعني ايكال 1. هادي يعني اف دو اكس ايكال جي دو اكس فوا 1 بلس ابسيلون دو اكس. المهم غير عطيت لكم الفكره وصافي، راه اصلا هذه مغاديش نستعملوها. المهم في حاله ان البروف قال لك مونطريكو واحد فونكسيون ايكيفالونت مع فونكسيون اخرى، شد ديك الفونكسيون اللي عطالك دير ليميت الفونكسيون سي واحد الفونكسيون. هنا واخا قلبتيهم ماشي مشكل، سواء درتي جي عند سور اف ولا اف سور جي ما كاينش اشكال، حيتاش اصلا هذه ديال غولاسيون ديكيفالونس، حيتاش اصلا الا عندنا اف ايكيفو اش جي وفوازيناج اكس زيرو راه هذه هي نيت جي ايكيفالونت مع اف وفوازيناج اكس زيرو. يعني سواء واخا درتي جي عاد اف سواء درتي اف عاد جي بحال بحال، حيتاش اصلا لا غولاسيون ديكيفالونس هذه غولاسيون ديكيفالونس هي سيميتري. راكم عارفين لا سيميتري اكس مثلا ا غولاسيون ديكيفالونس اي ايكيفو اي ال اكس، هذه هي غولاسيون ديكيفالونس. بالنسبه اصلا هاد لا غولاسيون ريفليكسيف اي ترانزيتيف